بن الخطاب يبيعه خروفا صغيرا. أنا تم اعتقالي الاعتقال الأخير في 26/10/2023، تقريبا بعد بداية الحرب ب20 يوم، حوالي الساعة 2:30 الفجر. أنا صحيت على صوت بنتي إجت بتحكي لي سامعة صوت حركة يعني جنود كثيرة حوالين الدار، فأنا على طول توقعت إنه يعني في اعتقال. بعرف إنه الاعتقال بعد الحرب أصبحت ظروفه يعني بقسوة وبوحشية، فأول إشي عملته إني لبست ملابسي. يعني ما لحقت ألبس كل ملابسي، كان بلشوا خبط على الباب، فتح لهم زوج الباب على السريع حتى يعني ما يفجروه. وجدتهم في غرفة النوم على السريع، لولا أني كنت يعني أخذت احتياطي ولبست مسبقا قبل ما يدخلوا. سحبوني أنا والأولاد وزوجي فورا، أجلسونا في غرفة خاصة يعني من غرف المنزل. وبدأوا بعملية تكسير واسعة بشكل وحشي، تكسير، تفتيش، كل إشي على الأرض يرموا، الكتب، الصحون، الطحين، السكر والشاي، كل إشي يعني. فكان عشرات الجنود فجأة في كل البيت منتشرين. بعد هيك إجا ضابط المنطقة، كان ضابط الشباك المخابرات الاحتلال، كان محاط بالجنود. مجرد ما دخل المنزل بلش يوجه لنا كلام بذيء، لزوجي وإلي ولأطفالي، وحتى يهدد في زوجي، يحكي له إنه أنت إحنا حذرناك أكثر من مرة ما تسمح لزوجتك تمارس أي نشاط، ولكن أنت ما كنت تستجيب. وأنت الآن زوجتك مش رح تطلع أبدا من السجن. خذك هاي، خذ يا حمودي، خذ لك هاي، هاي خذ لنا هاي. حقيقة يعني هاي الحبسة أو هاي السجنة هي السجن الخامسة. كان هناك حملة في دورة كلها على يعني الاعتقال. كنت أنا نايم عند بنتي، ما كنتش موجود في الدار. اعتقلوا ابني الكبير أنس، وقالوا لهم إنه لما يجي أبوه إحنا بنطلع أنس بناخذ أبوه. فرحت سلمت حاجز سلمت نفسي على حاجز الفوار الساعة 9. هذا الاعتقال يختلف تماما عن كل الاعتقالات السابقة. أولا يعني أنا بالنسبة لي عمري تقريبا 71 عام، عندي 7 أمراض مختلفة، أتناول كل يوم الأنسولين مرتين صباحا ومساء، واستهجنت يعني أن يتم اعتقالي. لم أعمل أي قضية ولا حتى حول داري، يعني أمشي بصعوبة. عندما أخذونا ذهبت إلى السجن قعدت 25 يوم، ثم جاء ضابط المنطقة وقابلني. قلت يعني لماذا اعتقلتوني؟ شو السبب؟ في عندي شيء؟ قال لا فيش عندك شيء. قلت طيب ليش بيتم اعتقالي؟ قال انتوا الختيارية لكبار السن، انتوا سويتوا تنظيم إرهابي قبل عشرات السنين. يعني هذه القسوة حقيقة والوحشية في التعامل، يعني هي مفاجئة. وخصوصا انه هو بيحكي لما اجى اعتقلني حكى انه بسبب منشورات على مواقع التواصل، بسبب مشاركة في فعاليات مساندة لغزة او مناصرة للمقاومة. فيعني انت بتحكي عن نشاط مدني، هذا إن صح هذه التهم اللي موجهة إلي. طبعا هذا المستوى من النشاط ما بيحتمل هذه الوحشية يعني في التعامل. فكان واضح، يعني أنا هون استنتجت إن هاي سياسة جديدة بيتعاملوا فيها مع جميع الأسرى بهذه القسوة. بعد هيك بحكي لي يعني ضل يحقق معي يعني، وبلغة تهديد عالية حكى لي أنا كمان ممكن أغتصب بناتك، ممكن أروح أحرق البيت على أولادك، أحبسهم في البيت وأحرق عليهم المنزل. بس الإشي الوحيد اللي بيمنعني إنه ما في معي تصريح من الحكومة بإني أعمل هذا الإشي. ولو راحت، إحنا بنتأمل تروح هاي الحكومة الحالية وتيجي حكومة تسمح لنا نعمل أي شيء بدنا إياه فيكم. يعني هو بيقصد حكومة أكثر تطرفا، رغم أنه هذه الحكومة الحالية هي الأكثر تطرفا في تاريخ الكيان. أنا قضيت 25 يوم في سجن عوفر في رام الله، ثم نقلونا إلى سجن النقب. قعدنا 5 شهور في سجن النقب، مجموعا كان 6 أشهر. بعد ما وصلنا النقب حوالي 3 أيام، استشهد أحد المعتقلين، كان له 22 سنة في السجن، وظل سنتين يروح يفرج عنه. فدخلت عليه القوة معينة، كأنه حاكي مع ناس منهم، يعني إنه مثل توقف الحرب أو كذا.
تم الاعتداء عليه بطريقة يعني سافرة واستشهد الله يرحمه. بعد استشهاد هذا الرجل كانت دماؤه سبب في حجز أو منع الضرب عن الشباب. كانوا الأسيرات في عزلة تامة، يعني بيضلوا الأسيرات داخل الزنازين 24 ساعة، ما بيطلعوا على الساحة اللي هي احنا بنسميها فترة الفورة. يعني كانت في السابق تمتد ل5 ساعات أو 5 ساعات ونص، يسمحوا للأسيرات يخرجوا يتنفسوا يشوفوا الشمس في ساحة السجن. الآن فقط مسموح في اليوم نصف ساعة إنه الأسيرة تخرج فقط لغرض الاستحمام. طبعا ما بتكفي هاي النص ساعة إنه للاستحمام لغسيل الملابس وحتى إنها تشوف الشمس، فهي من الزنزانة على الحمام وبترجع بتنحبس 24 ساعة لتاني يوم بعد 24 ساعة. طبعا ما كان في مصادر للأخبار، لأنه اكتشفت إنه كل إشي تم مصادرته، الأجهزة الكهربائية، أجهزة الراديو الصغيرة اللي كنا أصلا نشتريها، يعني كان مسموح شرائها على حساب الأسير يعني بأمواله الخاصة، تمت مصادرتها جميعا. أدوات المطبخ تمت مصادرتها، الشاي، السكر، القهوة، كل إشي. يعني فقط موجود في الزنزانة بعض الملح كان، والأكل القليل اللي بتوفره إدارة السجون. فعمليا ما في أي شيء داخل الزنازين. كان في صعوبة كثيرة في توفير ملابس للأسيرات الجدد، فنضطر إنه الأسيرات القادمات يعطونا من ملابسهم. فكان طول السجن يعني الأسيرة فقط معها غيار إضافي تغسله وتلبس النظيف، ولما يعني بدها مثلا تستحم أو تغير تغسل الثاني وتلبس وبتضطر إنها تنتظر حتى ينشف. طبعا في حيفا يعني تقريبا الشتاء متواصل، فأحيانا لما كنا ننشرهم يعني تمكث أيام ملابسنا حتى قبل ما تنشف. فكان هذا برضو مشكلة كبيرة، يعني ما كان في نقص كبير في الملابس. أيضا على صعيد العلاج، يعني بعض الأسيرات كان يصيبهم نوبات تشنج، إما لأنه معها مثلا مرض سابقا أو لأنه بسبب ظروف السجن، يعني يصيبهم نقص سكر أيضا بسبب قلة الأطعمة. فلما كانوا يعني إحدى الأسيرات بتذكر مرة كانت في الحمام وأصيبت داخت يعني أغمي عليها، بعد نص ساعة بالضبط لما إجا ممرض السجن، يعني لو مثلا كان ممكن تموت بأي لحظة. بعض الأسيرات مثلا كانوا أحضروهم فيما بعد، يعني أحضروا بتذكر أسيرة من مخيم بلاطة كانت إلها 30 يوم فقط، يعني أنجبت طفلتها، تعرضت لضرب شديد أدى إلى حدوث نزيف معها، أوجاع في الظهر والبطن، لأنها هي يعني تعتبر امرأة حديثة الولادة بحاجة لرعاية خاصة. فيما بعد تضاعفت يعني وساءت حالتها الصحية لدرجة إنه يعني إحنا توقعنا إنه لولا إنها خرجت في الصفقة كان ممكن تموت داخل السجن. وهذا بينطبق على بعض الأسيرات، يعني إحدى الأسيرات مرة صابتها نوبة صرع بعد ساعة كاملة، لحد ما اجوا الاسعاف واسعفوها. وشو الاسعاف بكون؟ بيحكوا لها اشربي مي، واذا فيش مي خذي شويه ملح واشربي مي. يعني كان عندنا في غرفتنا شاب من نابلس أب ل5 أطفال، وهذا الرجل كان مصاب يعني معتقل قبل الأحداث الأخيرة اعتقال إداري، وأصيب بمرض اسمه سكابيوس أو الجرب، وكان على وشك أن يذهب إلى المستشفى حتى يتم علاجه. قامت الحرب ولم يتم إرساله إلى المستشفى، وبقي في السجن ولم يتم إعطائه دواء، وكان موجود عندنا منذ شهر تقريبا. كان الوضع عنده متفاقم لأبعد الحدود، جسمه يخرج عليه حبيبات لونها أحمر ويقوم بالحك فيها بشكل شرس جدا حتى يتم يعني يخرج الدم من جسمه، ويستنجد ويصيح ونطلب له يعني أي مساعدة، ويقف على الباب يدق وكذا، يقال له اذهب وموت ليس لنا عندنا علاج. فكان يعاني معنا شيء وما زال يعاني. وأنا اتصلت بأهله قلت لعله في مؤسسات إنسانية، مؤسسات حقوقية، مؤسسات طبية أن تقوم بزيارته. وأرجو الله سبحانه وتعالى أن يعني يتم تعامله، لأنه أمانة الله كان يعني يحاول الانتحار، ولولا احنا موجودين عنده كنا نمنعه ونرفع معنوياته ونحضه على الصبر، ولا كان ممكن انتحر زمان. يعني أوضاع أسيرات غزة لما أدخلوهم على السجن كانوا بيتعمدوا إذلالهم، نزعوا كلهم عنهم الحجاب وأدخلوهم حتى حافيات على السجن، لولا إنه الأسيرات يعني أعطوهم من ملابسهم يتمكنوا إنه يعني يدبروا أمورهم، ولكن كانوا ممنوعين من التواصل مع أسيرات الضفة والقدس.
حبسوهم في زنازين خاصة. كان في تجديد عليهم أكثر من بقية الأسيرات. كان طعام قليل جدا وسيء، لم يكن عليه أملاح ولا دهون ولا زيوت ولا بروتينات ولا شيء. هذا الطعام اللي كان يعني يبقيك على قيد الحياة حتى لا تموت، لكن ليس فيه فائدة، ولذلك كان سبب فقدان الوزن انه كان الجسم بياخذ ما يحتاجه من طاقة او من ياخذه من الوزن الزائد عندنا، حتى نحلت يعني اجسام الشباب واصبح الواحد منهم كهيكل عظمي، خاصة الذي لم يكن سمينا او ناصحا مثل ما كنت انا. هذولاك يعني كانوا كالاشباح طلعوا من السجون. السجن الان الداخل اليه مفقود والخارج منه مولود. الأم بطبيعتها مرتبطة ارتباط كثير كبير في أبنائها، لدرجة إنه هي مهما كان وضعها صعب داخل السجن هي ما بتفكر بنفسها، بتفكر في أبنائها اللي برا. يعني أنا جربت هذا في اعتقالي الأول لما كان ابني عمره 2 سنين، وحتى في اعتقالي الحالي، وزاد العبء النفسي علي لما عرفت إنه اعتقل والدهم. يعني صفوا أبنائي بدون أي حدا. يعني لما يكون مثلا في أب أو أم عندهم، الأم اعتقالها أنا في تقديري من أصعب الأمور اللي ممكن تواجهها من ناحية نفسية، فما بالك لما أنت تضطر حتى تحتمل انتهاكات ووحشية الاحتلال إنك تجمد مشاعرك، لأنه أنت في النهاية رح تهزم. إذا بدك تستجيب لمشاعرك كأم، أنا بحكي بدها تستجيب لمشاعرها، رح تضل في حالة نفسية سيئة، فمش رح تحتمل حينما تضاف عليها إجراءات وانتهاكات الاحتلال. ف يعني بالنسبة إلي أنا كنت فورا أخذ قرار بأنه أنا خلاص أبنائي استودعتهم لله سبحانه وتعالى، وهو رح يحفظهم أكيد، لأني إذا ضليت أفكر فيهم أكيد رح أهزم أمام إجراءات السجن. وخاصة يعني أنا جربت مثلا في التحقيق الأول، في الاعتقال الأول كنت في التحقيق 35 يوم، كانوا يركزوا على قضية أبنائي، يجيب لي مثلا صور ابني الصغير من تقارير تلفزيونية، يحكي لي ابنك لحاله، شوفي كيف أولادك كله، وأنت إذا بدك تحكي معهم تطمئني عليهم بس أعطيني إشارة إنه أنت ممكن تعترفي أو تتجاوبي معنا. فتخيل حجم الابتزاز، بيبتزوا دائما الأم في أولادها. يعني سواء في الاعتقال السابق أو الاعتقال الحالي تم ابتزازي في أبنائي. يتفقد أطراف المدينة. أحد الأمهات من غزة تأثر الشديد بحالتها اللي تركت أبنائها في الشارع، مجرد ما طلعت يعني حتى حكت لها أعطيني رقم حدا من أقاربك، أعطتني رقم زوجها، فأنا اضطريت إني أحفظه، لأنه ما كان في مجال لما طلعت أخذ معي أي قصاصة أو أكتب الرقم على أي مكان، فحفظته رقم جوال زوجها. لما طلعت ضليت أحاول أتواصل معه، طبعا في غزة ما كانتش دائما تلقط شبكات الاتصال. وبعد فترة لحتى إنه حكى لي أنا فعلا تمكنت بعد فترة طويلة إني أخذ أولادي اللي تركوا في الشارع، وبعثت لها مع المحامي أطمئنها، لأني كنت أدرك إنه مجرد هي اطمأنت على أولادها كثير رح يفرق الموضوع معها. فالموضوع حقيقة اعتقال الأم ليس سهلا، عبء نفسي كبير جدا، وخاصة إذا بدنا نضيف له إجراءات الاحتلال الحالية. يعني في الظرف الحالي في السجن الحالي هو بمثابة جحيم لا يطاق، يعني سواء بالنسبة للأسرى أو بالنسبة للأسيرات. خلاص هيك اقرأ الدرس بعدين تكتب. يلا.